مساء الخير احبائي، نتمنى ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا في الفيديو تاعي اليوم. انا نرحب بكم على قناتي قناه غوسيكلار هاند ميد. نقول لك اذا كانت اول مره تتفضل القناه تاعي، اذا نقول لك شارك في القناه وفعل خاصيه الجرس، لانه عندنا افكار ابداعيه وحصريه في الديكور والاشغال اليدويه والتدوير الفني. اذا الدي اي واي تاعنا اليوم احبائي هو هذا الاورغانيزاتور دو بيجو، هذا المنظم العملي للاكسسوارات تاع السيده، دونك هولدر جولي. دونك راح نحاولوا نعملوه دائما كما تعودتوا معايا احبائي باشياء بسيطه ومسترجعه من المنزل. اذا باش نصنعوا هذا الهولدر تاعنا، هذا المنظم، نحتاجوا لهذا الفريم، هاد لي كادغ الواحد ومسترجعه، الوان الاكريليك، نحتاج الى اللون الابيض والريشه اكيد، البنسو اللي راح نخدموا به. نحتاج كذلك الى هاد الورود، يعني راح نستعملوها للتزيين، هي ورود قماش. هاد الماسك، الدبابيس، الخيش اكيد مسترجع كذلك، خيط الخيش على شكل ضفيرة، ونحتاج الى اللاصق تاعنا اليوم اللي هو السيليكون. اذا الخطوه الاولى احبائي، شوفوا معايا واش راح ندير. انا ما حبيتش الفريم تاعي هاد لو كادر، ما حبيتش نخليه هكذايا، ما عجبنيش هاد لا كولور تاع لو بوا، دونك هاد اللون تاع الخشب. دونك جي ديسيدي دو لو بيندر. دونك راح نستعمل اللون الابيض، يعني فضلت نستعمل اللون الابيض. اذا عادي راح تصبغوه بالاكريليك. الاكريليك هي عباره عن الوان يعني اباز دو. دونك دائما ما تنساوش تغلقوا العبوه تاعكم مليح، سينو لا بينتور تاعكم تنشف لكم. دونك زدت لها شويه ما فقط، باسكو شويه ثقيله، باش نخففها شويه. راح نجوز الكادر تاعي، راح ندير له لا بروميير كوش ونخليه ينشف، نزيد له دوزيام كوش ونخليه ينشف، ومن بعد كي نكملو راح ندوز له بالفيرني، يعني باش نحاول نحمي هاد الطبقه، وفي نفس الوقت راح نطيلو اللمعه. دونك هاوليك بعد ما نشفو جوزتلو بطبقة تاع فيرني كامل من الفوق. قلت لكم راح تحميه وراح تطيلو اللمعة، يعني لاحظوا شوفوا هذيك اللمعة لا بريونس اللي راهي تظهر في اللون، لانه الاكريليك يعني الوان سي دي كولور فاد، يعني بال ماشي لامعة. اذا القطعة تاع الخيش احبائي راح تقيسوا على حساب الفريم تاعكم، لو كادر تاعكم. حاولوا فقط يعني القطعة تاعكم ما لازمش تخرج على حواف، لازم تكون للداخل كما كنت لاحظوا. يعني تقيسوا عادي، تحطوا الكادر تاعكم راح ترسموه فوق الخيشه، من بعد تقطعوه وتنقصوا له في الحدود تاعو. انا فضلت باش ناخذ هذا الجزء اللي فيه لامبريمي، راكم تشوفوا فيه الالفابي، سي بو، سي فينتاج، سي ستيل. دونك ديسيديت باش ما ناخدوش، تقدروا نتوما تاخدوه، يعني اللون تاع الخيشه تاعكم يكون سامبل ما فيه حتى امبريمي. دونك تقدروا هنايا احبائي عندكم الخيار باش تخدموا باللاصق تاعكم السيليكون، والا تستعملوا الدبابيس. انا خيرت الدبابيس، وعلاش؟ يعني باش اذا حبيت نغير هذا الفريم هدايا، يعني نعاود نسترجعه مره ثالثه، نقدر نحي هذوك لي بونيز هذا الدبابيس ونعاود نسترجع الكادر تاعي، يعني عادي. لانه في بعض الاحيان السيليكون كي يلصقوا به دونك راح يخسرنا شويه، راح يلصق هذاك لارتيكل بزاف. دونك كيما كنت لاحظوا عادي حكموا الدبابيس تاعكم، وحاولوا يعني تخليو مسافات صغيره بين الدبابيس. هنايا برك الشرط باش لا كرياسيون تاعكم تخرج مليحه، لازم تقوموا بسحب الخيش يعني لو ماكسيموم نحو الاطراف، يعني تجعدوه باش يجيكم مكسل ويعطيكم شكل جميل. وكي تجوا تلصقوا يعني لي بيجو تاعكم، تحطوا الاكسسوارات، ما راحش يكون جور مدلدل ويخلي فراغات، لا لازم تجعدوه مليح، تكسلوه كما كنت لاحظوا، وتلصقوا عادي بالدبابيس في لي كونطور كامل، يعني تدوروا كامل على هذيك شوفوا فوالا، فو تيغي كما راكم تلاحظوا، تسحبوا ومن بعد تثبتوه بالدبوس
في كل مرة ديروا هاد الخطوة، يعني تسحبوا تلصقوه بالدبوس. إذا هذه كانت بالنسبة لهاد الخطوة، يعني أنا نظن باللي هي خطوة بسيطة، لأنه الأكسسوارات تاعنا أحبائي يعني لاحظت يعني الأغلبية كي نكونوا نحكيو ولا نتكلموا تقول لك لي زاكسيسوار تاعي نحطهم، نحط لاباغ ونحط منا عبالكم يتخلطوا تحطهم في علبة ما يكونوش باينين، في بعض الأحيان يكونوا عندك دي زاكسيسوار وما على بالكش بلي عندك. دونك كي يكون قدامك الهولدر تاعك توت كلاغينات يعني كلش باين، هامليك لي بوك اللي عندي، هامليك هايليك السلسال هاوليك يعني كلش باين، وراح يكون في نفس الوقت يعني هو نوع من الديكور سواء الغرفة تاعك ولا في المكان اللي راح تحطيهم فيه، يعني حاجة ما تحشميش بها تحطيها سي بو. كاين أفكار مختلفة راح تشوفوها معايا، قعدوا برك معايا للنهاية باش تشوفوا بأنه حتى هذا الفريم تاعنا راح نستعملوه غيكون ملتي فونكسيون، دونك راح نعطيولو وظيفتين. إذا الآن لازم الفريم تاعنا لا كنا ناويين نعلقوه نقدروا نحطوه هكذايا مباشرة، وإلا نديرو معلق. إذا كيما تشوفوا الخيط تاع الخيش تفرتو عادي وثبتوه نحو الأسفل توجور بالبوناز، دونك راح تثبتوه مليح راح يحكم لكم بشكل جيد. إذا نشوفوا ديجا لا كرياسيون هكذا سي اون بال كرياسيون، يعني نقدروا هذا سي ان كادر ولا فريم اللي نديكوريو به بشكل عادي. دركا هاد الخيشه هادي بما انه فيها ثقوب دونك راح نعلقوا فيها لي بيجو تاعنا، دونك كيما السلاسل ولي غورميت، دونك لازم نثبت هاد الماسك الخشبي الملون في الاعلى بالمسطره، راح تخليو مسافات متساويه، وراح تلصقوا فيها الماسك تاعكم بالسيليكون. دونك هاد الماسك الدور تاعو انه نثبتوا فيه يعني الاشياء اللي ما تقدرش، باسكو لي بوكل جينيرالمون لي بوكل دوغي يعني عندهم هذاك السلك باش يدخلوا لداخل، يعني اون لي زاكروش فاسيلمون، مي السلاسل جينيرالمون ما نقدروش ناكروشيهم، دونك راح نعلقوهم في هاد الماسك الخشبي. اذا راح نلصقهم عادي بالسيليكون. بقاو معايا. اذا هاوليك الفريم تاعنا، شوفوا كيفاش يعني كملت لصقت كامل الماسك. درك حبيت نزيد له ان بتي ديكور بهاد الورود تاع القماش اللي هي بقايا ورود يعني قعدت لي، دونك راح نحط 3 زهرات، هي ديجا كل زهرة مركبة، راح نلصقهم عادي يعني قطعة تاع سيليكون وتلصقوهم في احد الزوايا تاعكم بشكل عادي. اذا هايليك شوفوا هذيك الثقوب تاع الخيش، اذا راح تلصقوا لي بوكل دوغي تاعكم يعني بشكل سهل يعني فاسيلمون. شوفوا يعني وحتى لي بوكل دوغي هادو كامل راكم تشوفوهم سي يعني مخدومين باشياء مسترجعه. الايام القادمه ان شاء الله نحاول ندير لكم ورشه تاع لي بيجو. فوالا اذا ثبتوا كامل لي بيجو تاعكم السلاسل كاع واش عندكم في الفريم تاعكم. دونك هذا الدور الاول الفريم تاعنا. دوك تشوفوا معايا هذا الفريم كيفاش نقدروا نستعملوه
بطريقة أخرى وبطريقة ذكية، يعني كيما قُلت لكم من قبيل عن multifonction دونك عنده دورين، بقاو معايا. إذا النتيجة خرجت جميلة. إذا الدور الثاني يقدر يكون ان بورت كارت فيزيت ولا كارت بوغ دي ميساج، يعني نقدروا نخليو دي ميساج لبعضنا ولا نخليو لي كارت فيزيت باش ما يتبحروناش، فوالا. إذا هي تاني طريقة مليحة يعني لتوظيف هاد لا كرياسيون تاعنا. شوفوا معايا أحبائي، هذا تاني سي اون كرياسيون افيك دي ماتيريو ريسيكلي، دونك استعملت الكرتون، الخيش. هذا تاني يقدر يكون هولدر جولي، دونك هذا سي ان كاكتوس استعملت فيه يعني علبة معدنية. الكرتون كذلك تاع ورق المطبخ. إذا هذه عدة طرق، عطيت لكم عدة أفكار. هذا تاني يعني بالخيش وعمرته بلاوات بوغ لي تو سكي مونطخ، يعني الساعة، لي بغاسلي إكسيتيرا. جيسبر تكون عجبتكم الفكرة اللي تقسمتها معكم اليوم أحبائي، اللي كانت يعني هولدر الجولي تاعنا، اورغانيزاتور بوغ نو بيجو. دونك إذا عجبتكم عاودوها في المنزل وخليو لي تحت لي كومونتير، ونتلاقاو إن شاء الله أحبائي في أفكار أخرى، إبداعات أخرى. بقاو على خير وتهلاو في وقتكم، مع السلامة.